حياك الله. مطاع ثم أمين. ما شاء الله بخير ما شاء الله جزاك وما ولقد رآه بالأفق المبين. ما شاء الله جزاك الله خير الله. وما جزاك الله ما شاء الله حياك الله. فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين. ما شاء الله. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون. ما شاء الله جزاك الله خير. إن هو إلا ما شاء الله. لمن شاء منكم أن يستقيم. ما شاء الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ما شاء الله. إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. جزاك الله. وما تشاءون
إلا أن يشاء الله رب العالمين. سبحان الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. جزاك الله बहुत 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 माशाअल्लाह.